كاينين علامات كيبعتهم لينا القلب، ولكن حنا كنشوفوهم ماشي مهمين. مرحبا بكم في قناة كلمة لقلبك. حنا كاملين كنركزو بزاف على التعب ديال الجسد، ولكن قليل فينا اللي كيسول واش النفس ديالنا مرتاحة، حيت النفس حتى هي كتعيا ولكن ما كتكلمش بالكلام، كتعطي علامات. وأول علامة هي أنك تولي كتنعزل بزاف، ماشي حيت كتكره الناس، ولكن حيت ما بقاتش عندك الطاقة للهضرة ولا حتى للتفسير. تاني علامة هي فقدان الشغف، الحوايج اللي كانوا كيفرحوك ولاو عاديين، وحتى الضحكة كتولي ثقيلة بزاف. ثالث علامة هي التفكير الزائد، العقل ما كيوقفش حتى في الليل، كتفكر بزاف كتعيا اكثر بلا ما كدير والو. رابع علامة هي انك كتولي عصبي من ابسط الامور، كلمة صغيرة تقدر تجرحك، وموقف بسيط يقدر يطيح الطاقة ديالك كاملة. وخامس علامة هي انك كتحس بالفراغ حتى وإلا كانت حياتك عامرة. هنا خاصنا نفيقو، حيت تجاهل النفس المتعبة كيخلي الانسان يضيع بشوية، وحنا ما خاصناش نبقاو قاسيين على راسنا. مرات الحل ماشي نهربو للامام، مرات الحل هو نوقفو ونرتاحو شوية، نسمعو لراسنا ونعطيو لقلبنا فرصة يتنفس. وفي الاخر النفس اللي كتسكت بزاف كتكون غالبا تعبانة بزاف. وهكذا غادي نكملو مع بعض رحلتنا باش نخليو قلوبنا حية. وما تنساوش تدعموني بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. ديروا لايك للفيديو باش يوصل لأكبر عدد ممكن من الناس اللي محتاجين يسمعوا هذا الكلام، وخليوا لي تعليق يكون مزيون بحالكم، قولوا لي الرأي ديالكم في هذا الموضوع، حيت الرأي ديالكم كيعني ليا بزاف، وكنقرا جميع التعاليق ديالكم بكل حب. ونتلاقاو في فيديو جديد نهار الحد ان شاء الله باذن الله تعالى. يلا تهلاو لي فراسكم، السلام عليكم وفي رعاية الله تعالى وحفظه.